كنت مدير امن المستشفى التركي. Okay. كمان by free، متطوع 8 اشهر. كان متخرج وعندك شهادات وبرامج. مهندس معماري، انا مهندس معماري، وهلا عم بشتغل دليفري وما بستحي عادي. مع الوضع اللي انبرم، لقيت شغل بسيارتك عم تبرم، تعمل لقيت شغل دليفري عادي. مبسوط. ومبسوط. طلع مصروفي، مصروف عائلتي. بتضحك على كل واحد قاعد وناطر وظيفة تيصير. انا من يومين قلت لها لمرتي شغله، قلت لها في شغله مش اكتشفتها، كسرتها جواتي، حاجز الاستحى، حاجز اللي انا مثلا ما بشتغل، انا ما بشتغل دليفري، انا لؤي، انا اللي كنت، انا انا انا. هلا لا، بشتغل عادي، وهلا من بعد الدليفري انا فيني اشتغل اي شيء. مش بطمح، اكيد انا بطمح انه اشتغل شيء احلى، الشغل منه عيب. اليوم عم تشتغل مع توترز بصيدا. عم بشتغل مع توترز بصيدا. توترز بيقول موبيلات، انت عم تشتغل بسيارتك وعم تطلب. ايه، ما بستحي. و very proud. انا سيارتي مكلفة 54,000 دولار، دفعت حقها cash cash، هيدي اول ما نزلوا الكامارو. ايه، فمش عيب. درس للكل، انت درس للكل، درس إيه. لكل شباب لبنان. مش عيب. كم order بتعمل بالنهار؟ امبارح عملت انا ومرتي، انا بقعد مرتي معي، بتسلى انا وياها، مرتي she's my friend يعني. Wow. بتكذب. تحمل هي ال order وانا على التليفون location، يا وين وين كذا. امبارح عملت شي 23 order. حلوين. حلوين، وتعرفت على محمد ميدو، مطعم بصيدا. اخوات، قد ايه بنتعلم، قد ايه بنتعلم، شو حلو. كنا عم نشرب قهوة. فراس نفاع صاحبي. شفت السيارة، قال لي ميدو صوره، تعال تعال نلتقى فيه، نتعرف عليه. بيعمل ديليفري توترز. قديش الشغل مش عيب، قديش حلو. Very proud. مش غلط. بدي اتصور انا وياك وحطها على انستغرام. بتعمل 50 60 70 الف ليرة بالنهار. الحلو فيها هيدي الشغلة كرم الناس. مثلا اجى لؤي معه order بده يعطيه لانطوني، انطوني عباله مثلا فاتورته مثلا 27,000، اعطاه 30، 3000 tips لإلي، هول ما خصهم فيهم الشركة. امرار بيعملوا challenge، challenge هي عبارة عن مثل مسابقة، انه هيك انه بتجيب 5 order بخلال ساعتين بيطلع لك 25,000 ليرة مثلا. هول برمضان كثير استفدت منهم انا شخصيا يعني. مش ملتزم بوقت، انا بنزل على ذوقي. الشباب بحبوني. يمكن ما لابس costume اللي هو لسبب معين اكيد، مع انه الشركة يعني straight، ما في زعبره يعني، تاخذ حقك اعطيهم حقهم. وقفوا حدك سندوك. ايه، انا صار لي شهرين مع الشركة مبسوط، تعرفت على ناس، بعدني عم اقول لك انطوني، بتتعرف على ناس او بتوقف بمواقف. يعني انا باحدى الامرار برمضان كنت صايم، طلعت عند زبوني، يعني بتلاقي عالم هي الاخلاق فيها، في مواقف حلوة ومواقف بشعة، المواقف البشعة قليله معي انا بالنسبة لإلي يعني. بستوعب الكل، مش عم بقول لك انا قصة كبيرة، لا، انا من نوع دكتور مثلا، دكتور زميلي هي وقف مثلا، دكتور كيفك حبيبي؟ على راسي انت حبيب قلبي. ومبسوط بالشركة. Nice توترز، good morning للشباب. جاني order رايح جيبه. Bye.